ورحمة الله وبركاته. النهاردة حلقة جديدة من قناة الاختراع مع علي جابر، والنهاردة هنتعرف ازاي نعمل كوي لحام بأسهل الأدوات اللي انتم ممكن تلاقوها في منازلكم. وده اللي احنا هنحتاجه. طبعا هنحتاج حقنتين، دول ممكن تشتريهم من أي صيدلية. دول طبعا سنين قدام عندي، دول احنا مش هنحتاجهم. نحتاج السنين دول، وهنحتاج خيط اهوت. تقريبا مفيش بيت مصري ما عندوش خيط. ودي وصلة USB، بس انا قاطع المكان اللي هو بيتوصل في التليفون. ودي طبعا بتبقى بطرفين بس، ابيض احمر واسود. ودي قصافة، وممكن نستعين بمقص برضو ينفع. ودي حتة خشبة عادية، واحنا ممكن نستبدلها بمشبك. ودي ايد مقورة قديمة عندي فانا عملت بيها. احنا هنجيب السنين هنقصها بالطريقة دي. ده اللي احنا هنحتاجه. دي طبعا البلاستيكة دي احنا مش عايزينها. ونحاول نقص اكبر حتة من الحديدة. ودي بعد ما قصيتها هي دي خلاص طبعا مش محتاجينها. وده طبعا سلك الزير عشان اجربه قدامكم. وبعديها هنجيب قطعة الخشب دي، ونجيب دي ونحطها كده. وكده دي طبعا اهي بعد ما دخلناه. هي مايلة شوية، ممكن انتوا تعدلوها ماشي. واستعين بقطر بس احدد السنون. بس طبعا خلي بالكم من ايديكم. وانا اعمل ناحيتين بس اللي هما قدام بعض. كده انا قشرتها اهي في جميع الاتجاهات، اللي هي هتبقى بالشكل الدائري ده ماشي. اهم حاجه وانتوا بتقشروها حاسبوا ايديكم عشان ما تعوروش. وهنا معانا اول سن، وهنجيب طرف من الطروف دي. بعد ما انا قشرتها هي طبعا احنا الحته دي باظت مننا فعدناها تاني. دي بعد ما انا قشرتها، وديت اللي احنا عملناها دلوقتي. ودي السنين اهو. نجيب السن الاولاني هنعمله كده، هنلف عليه واهي، هنلفها على اولها كده. والسن التاني
على فكرة انا من فريق العمل، على فكرة انا مش عارف اوضح لكم الفيديو كويس. فريق العمل على فكرة بيهزر، ومحمد ابراهيم جنبه عمال يهزر، وانا مش عارف اشتغل وحاليا نعمة. ودي طبعا احنا لزقناها هي، لزقناها من الناحية التانية زي الأولانية بالظبط. ماشي. خلي بالكوا عشان بيبقى لو سلك بس من هنا لمس هنا بيبوظ على طول وبيفرق، فخلي بالكوا انتوا بتعملوه. ويا ريت لو حد كده. طبعا بعد ما احنا لزقناه، في اللي هو المونتاج كل شوية عمال يوقف الفيديو ويشغله، ففي مقاطع ما بتلحمش مع المقاطع اللي قبليه. ماشي. وهنجيب دي، وكل واحدة طبعا هتبقى أبعد من التانية. أنا هبعد دول بس عن بعضيهم بقطر. ودلوقتي جبناها هي وهنلزقها كده، بس لازم السلكين ما يلمسوش بعض. وده خيط. وان. وديت طبعا بعد ما لفيت عليها الخيط ولزقتها دي بحتة شكرتون عشان الخيط ما يفكش. وبعدين نجيب بنسة صغيرة نتني دي كده سنة. مش بنتكلم. ودي برضو كده، اللي هما الاتنين يعني يلمسوا بعض. ودي طبعا من هنا نجيب شكرتون ونلزقه كده. صلي على محمد. وخلي بالكوا وانتوا بتلزقوا طبعا بس يلا. وهي كده طبعا. وممكن من هنا نلزقها حتة صغيرة جدا. ودي كده يبقى عندنا كوي. لا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله.